درت لكم، رحت لدارنا في الليل، رحت مع حمزه، رحنا. ماما ما امنش، قالت لي اي، قلت لها جينا نتعشاو، قلت لها جينا نتعشاو، parce que كنا رايحين نقضيو، هي finalement صبناهم كامل غلقوا. Mais رحت درنا unboxing، درت لكم فيديو شابه على les cadeaux كامل، après ان شاء الله نحطها لكم. ولحقني واحد la commande تاع Temu تاني، لازم نروح récupérer، عاد كسر لي ضفري. نسيت باش نقول لكم، البارح بديتو تبعتوا لي المنيو. شوفوا، عطوني نتوما تاني des idées. نقول لكم على دوك، حمزة ما يحبش حاجة اللي فيها الفرماج والزيت، هو ما يعرف لهاش، parce que ما باش بلاد حاجات هما الصح، هما اللي يرجعوا الماكلة بنينه. Mais هو يحب كل حاجة ناشفه، يحب زعما bon يحب هذاك العدس واللوبيا وكاع هادو باينين، mais هادوك les plats شابين، ما يحبش les sauces fromagères ولا هاد الحاجات كاع ما يحبهمش. خاطر قال لي انا هذا واش نحب، وهذا هو المشكل. تما نولي نطيب له هو حاجة تاعو وانا حاجة تاعي، parce que ما نتلاقاوش كاع في الماكله. يا نولي نطيب انا ناكل على حسابه هو، يا ما على باليش. C'est pour ça البارح قلت لكم غير بداو تعطوني شوية les idées تاع هاد les plats، هاد الحاجات اللي يجوا هكا genre ناشفين.